شوف سفيان ولدي، انت راني حاطك كيما صحيبي، واليوم انا جيت كشفت لك واحد الامر. انت راك مش ولدي وحدك، وعندك خاوه اخرين بمراه واحدة اخرى. خوك هذاك ما تعودش عليه، هذاك ما في حتى خير. شوف انا الورثة هذه كاملة تاعي، انا حنديرها لك باسمك انت. احكي لي على المفيد، الورد كتبوا باسمك ولا لا؟ او ما باسمي ما باسمك، دراهم تاع باباك رايحين الناس اليتامى واللي محتاجينهم صح. الناس المحتاجه ليه انت تبون انت، لكن علينا احنا ما عندنا والو، احنا تتبع لي في الناس وفقراء واليتامى. عندك حل واحد، تقتلوا. نقتلوا قدر عليها انت، وانت قادر عليها. اهدر قادرة. نعطيكم 500 500 تفرزوها لي. الورد باش نهزو لازم لي شهادة الوفاة، وهي ما كانش وفاة. كيفاه ما كانش وفاة؟ خويا ما يشكيش، لازم نقتلوه قبل ما يقتلنا، فهمتوها؟